ضيفتي لنهار اليوم حسن استغلالها للشهرة جعل منها مروجة لتقاليدنا وتراثنا في كامل البلدان اللي تزورها، ومحتواها مختلف تماما. اذا انت راجل لازم تضحك، اذا انت مراة ورينا كيفاش تماكيي. كي بديت les réseaux 2017 رحت ستاد، الناس تشوكاو genre mais c'est qui cette folle، من وين خرجت امراة en plus et en plus influenceuse؟ يحبوا يطيحوا علينا pour rien. Toute raison est bonne pour insulter les gens et surtout البنات. كيما تحفظين ما كنتش نتوقع هكا، surtout surtout. يعني شفتي العنصرية فيهم؟ بزاف، genre يخزر فيك هكا الحجاب، genre catastrophe. Carrément على الحجاب؟ Ah oui, 1000%. اقصى انتقاد جاك وقعدتي شافيه عليه؟ Genre حطوا تصويرتي dans bien sûr Facebook، le côté وين ينتقدنا اكثر، وقال هذه ارواحوا نجلدوها الى الموت، جلدوها الى الموت، وكاع قالوا oui يلا نجلدوها حتى الموت. Ça m'a choquée, ça m'a traumatisée. Plein de stories في ستاد il y avait le drapeau de la Palestine. غير هذيك la story ماشي طالعه و le reste طالع. Et c'est vrai que Instagram fait tout pour masquer le contenu تاع la Palestine. تاكلي هذاك القدر وما تسمعنيش. نموت على الماكله، الماكلة تحبني ونحبها. حبيتي من طرف واحد.